نحن اليوم بالمحطة التاسعة، لأن السياسة مسؤولية، ولأنه الوضع سيء وخطير مسؤولية المصارحة بتصير أكبر. شو الوضع اليوم؟ يخبروكم أنه في بنوكي وفي مصرف مركزي وفي دولة وحساباتهم بين بعضهم تخبيص بتخبيص وشي مخبى وشي مزعبر. تتوضح الصورة كتير هين. اعتبروا أنه ما بقى فيه لا مصارف ولا مصرف مركزي ولا دولي، كلهم صاروا فرد شي. شو متوجه بعاه هالشي كله سوا تجاه الآخرين؟ ببساطة متوجه 121 مليار دولار ودايع بالعملات الأجنبية، بظهرهم 45 مليار دولار قيمة الودايع بالليرة اللبنانية. هيدول فيكم تعتبروا انه يصطفلوا، نطبع لهم ليرات شو ما كانت قيمتهم بياكلوها. في كمان 25 مليار دولار متوجبات، يا اما ديون لمؤسسات دولية، يا اما ديون لحملة ايروبوند خارج القطاع المصرفي اجانب ولا غيرهم، يا اما متوجبات للمتعهدين وللمستشفيات وللضمان. شو هدول مستقلين عليهم؟ المجموع المتوجبات 145 مليار دولار غير الليرة اللبنانية. نقبيلهم شو فيه؟ سيولة. شو فيه؟ هيني السيولة يلي ممكن اليوم إيجادها ضمن البنوكي ومصرف لبنان والدولة كلهم سوا بيطلعوا شي 14 مليار دولار. وفي الذهب يا حدا ما حدا بيعرف وينه، وما حدا سئلان يعرف وينه برغم الحملة اللي عملناها. بالنتيجة إذا تركنا الذهب على جنب، كل الموجودات السائلة اليوم ما بتمثل أكثر من 8% من المطلوبات بالعملات الأجنبية. الخسارة قديش؟ 130 مليار دولار خسارة. وإذا في ذهب ونبيع الذهب بتصير 120. هيدي الصورة خلينا نحكي شيء له علاقة بالواقع، حاج كل واحد يخبر اخبار يا عن جهل يا عن تآمر. هذا الانطلاق. مقابل هالواقع شو عم نسمع؟ هاو الزعماء والخبراء واسم الله عليهم كلهم سوا شو عم بيحكوا؟ اسمعوني منيح. شي قال بده يعمل كابيتال كنترول. اخي اي كابيتال كنترول؟ ما بقى في كابيتال، ما بقى في دولارات، بدك تعمل كنترول على شو؟ شي قال بده ما يدفع الاستحقاق الجاي بعد بقيمة مليار و200 مليون دولار، قال لأنه هيدا بينشال من أموال المودعين. لخي نفسكن من 3 شهور دفعتوا $1.5 مليار وبرفلكن جفن. نفسكن ما تجاوبتوا لما قلنا لكم انه الخسارة متحققة من 1.5 سنة. كيف بده ينوثق فيكم؟ هذا $1.2 مليار ما حيندفع لأنه ما في مصاري ندفعه أساسا. والمضحك المبكي انه لما الدولة بتسدد ديونها للمصارف او لما المصارف بيبيعوا الايروبوند، وقتها بفوت سيولة على المصارف تيدفعوا للمودعين. بس طبعا بطلنا هون. لما بيطلع قرار المدعي العام المالي بوضع إشارة على أصول المصارف، خيلا هذا هل لمنعهم من بيع الايروبوند؟ طب كان لازم يتبلغ لبورصة لوكسمبورغ، هونيك بتصير العمليات مش لدائرة السيارات. عن شو عم نحكي؟ لما بيطلع مين بيحكي عن استعادة الأموال المنهوبة. شو يعني استعادة الأموال المنهوبة؟ استعادة الأموال المنهوبة يعني تغير النظام السياسي. يعني الدولة يلي قامت بعد تعديل النظام السياسي قامت هي بملاحقة الأموال المنهوبة داخليا وخارجيا. بتونس صار هالشي من 10 سنين وقت طار زين العابدين بن علي، لليوم ما جابوا إلا هونيك قرشين. عم نضحك على مين؟ ما بقى فيه مصارف، فلست المصارف. المصرف المركزي مفلس والدولة مفلسة. ليش بعده الحكي متخلف عن الوقايع؟ ليش لما أنذرنا ما حدا اطلع؟ ليش بعده الوقت عم بينهدر بأثمان فظيعة؟
لسبب كتير بسيط، وهيدا بدي أوضح لكم إياه كتير منيح. لأنه هذه السلطة سقطت وهي عاجزة. هيدي بدنا نفهمها ونتفق عليها. شو معنات إنه في حكم مسؤول؟ يعني قادر يستبق، أو على القليلة قادر يتعامل مع الوقائع، مش يكون متخلف عنا ويلي بيصير يصير، ولما بيصير شو ما كان بنعمل تسوية. سلطة بتقوم على تسويات عم بتقر انه هي متخلفة عن الوقائع، تتعامل معها بعد حصولها، سواء هالوقائع حصلت منها لحالها او فرضها شي طرف خارجي. العمل السياسي الفعلي مش لما كله ماشي الحال وعم نوزع منافع وبقلاوة وبنتخانق على الحصص، لما في تغير بيفرض انه المسرى يلي كان قائم للوقائع ما بقى فيه يستمر. شو بيقوم العمل السياسي؟ بيجي بيطرح تغيير في المسار بقرار سياسي. شو يعني التغيير؟ اللي بسموه اصلاحات حكي. شو معناته؟ معناته في مصالح قائمة هالطرح بده يصيبها، وفي مصالح بده يجي يعززها، مصالح فئات اجتماعية، مصالح مناطق، مصالح عمرية، شو ما كان. هيدا العمل السياسي. شو يلي بيخلي المسؤول السياسي الشخص أو الحزب يطرح طرح سياسات عامة؟ طبعا بيجي بيقول انه هيدا لصالح الكل وللمستقبل، هيدا التسويق. بالحقيقة اللي بيخلي الشخص السياسي المسؤول يطرح خيار سياسي هو التالي: بيعتبر انه يلي رح يقوموا ضده لانه مصالحهم رح تنصاب قبلان الخسارة تجاههم، بس هو طامح انه يكسب تأييد اكبر من يلي مصالحهم رح تتعزز. يعني يكسب تأييد خارج المجموعة اللي بتأيده تيقوى، ولو خسر بعض من يلي تابعينه. لما الزعيم بيكون زعيم طائفة أو شقفة من طائفة، مش وارد بذهنه أساسا يكسب تأييد من خارج طائفته، مش وارد. بينما أكيد إنه ضمن جماعته يلي مصالحهم رح تنصاب رح يقوموا ضده. من شان هيك هذا الذي يجد نفسه بموقع زعيم طائفة أو شقفة من طائفة منه قادر يطرح أي خيار سياسي. بيجي بيعمل حاله عم بيدافع عن الفقراء من جماعته، وبيحكي اخبار ما لها علاقة بالواقع بالمرة، وبهالوقت الأمور بتضل ساحبة على كيفها، على المهوار، بكعب المهوار. سواء كان هذا القرار ناتج عن إرادة ذاتية أو اندرج ضمن تفاوض مع أطراف خارجية، بده المسؤول يواجه إنه في مصالح بدها تنصاب مقابل مصالح تانية في رهان إنها تتعزز. هؤلاء زعماء الطوائف أو أجزاء من الطوائف لم يطرحوا أي خيار سياسي خلال 30 سنة الماضية. تكيفوا مع اللي عم بيصير: تسويات مالية، تسويات قانونية، تسويات سياسية، كله مثل بعضه، اتفاقات، اخبار. سواء طرح هذا الامر بالتفاوض بكره مع صندوق النقد او مع غيره، لن يتخذوا اي قرار لانهم عاجزين ياخذوا اي قرار. بالنسبة لهم القرار هو خسارة اكيدة عند قسم من يلي بيسموهم جماعتهم، وهي إهانة، دون أي أمل، أي إمكانية تصور مكسب عند الجماعات التانية. ما هو ديك جماعات تانية أقصى طموحهم اليعيب، شي بيعمل حاله مخصه، شي بيعمل إنه الحق على هوديك، شي بيعمل إنه هو عم بيدافع عن الفقراء. حكي. أقصى طموحهم كسب الوقت بالنهار
وبهالوقت البلد عم بيتدمر. هؤلاء عاجزون. يلي فلس مش المصارف، مش البنك المركزي، مش الدولة. يلي فلس هو النظام السياسي الطائفي في لبنان. هيدا شيء خطير، بس هيدا شيء مهم نقراه، لأنه هيدا فينا ننطلق منه لمحلات أرحب بكتير من حكم هال30 سنة يلي ما وقفنا ننبه وين واصلين، واليوم بعدهم برغم كل ما يحصل أقصى طموحهم التأجيل والتكيف بأي ثمن حتى لو تبدد البلد. بين أنه تبدد المجتمع وتغيير النظام السياسي، لا، النظام السياسي بده يزول. هالتشكلات اللي اسمها الطوائف معروفة بشكل أساسي 6 أشخاص زعمة، 3 عاملين حالهم معارضة، 3 قال عم بيعطوا فرصة للحكومة، ماشي الحال. خلينا كمان ناخد تصنيف تاني. في طرف أساسي بقوته وبتعرضه لما يحصل على صعيد المنطقة اللي هو حزب الله، وفي ال5 الباقيين. لأنه بهذا الوضع هو يلي تحول إلى خط الدفاع الأساسي عن هذا النظام، والباقيين يا مستمدين مستعيرين قوة منه أو بسموها غطا، يا قاعدين بيديروه وبيناوروا بالمفرق. وبالتالي رح نخاطب ال6 وبالتحديد حزب الله. يا إخوان، بحكم مسؤوليتكم اليوم رح نقول لكم التالي. نحن لما جينا نقول إنه المقاومة هي رد على الهزيمة، مش رد على اللي هزمنا، رد على القسم من شعبنا يلي رضي بالانهزام، معناتها المقاومة إنجاز كبير. إنما المقاومة هي أولا مشروع سياسي بده يتبلور، مشروع سياسي يتخطى الهزيمة. لما جينا قلنا إنه هيدا المجتمع بده يكون متماسك، ما نعزز أي خط فصل ضمنه، تيكون عنده منعة وكله سوا يحمل الأعباء وكله سوا يحصد المنافع، كنا عم نحكي شيء مقتنعين فيه. عبرنا عن هالشيء بشكل أدى إلى جرح مواطنين أعزاء، ما ترددنا، اعتذرنا. تقديركم لمجرى الأمور تبين إنه خاطئ. كنتم معتبرين إنه القصة المالية تنحل، إيدتوا ورقة حكومة الحريري، مرقتوا كل يلي مرق، لأنكم معتبرين إنه همومكم كتير كبيرة على صعيد الإقليم. نحن بنعتبر إنه نحن مسؤولين عن هالمجتمع كله سوا، ما شايفين طوائف، معتبرين إنه أي طرف سياسي بده يحسم خياره. هل هالمجتمع هو الركيزة الأساسية لوجوده التنظيمي والسياسي، ولا هو شيء ساحة من الساحات؟ نحن المسؤولية تجاه المجتمع، كل المجتمع، وبالتالي انتم كمان مدعوين بكل جرأة هيدا العمل السياسي تقولوا تقديرنا ما تطابق مع الوقائع. النظام السياسي الطائفي سقط. كل واحد منكم، رئيس الجمهورية بموقعه المسؤول، حركة أمل بتاريخها وبموقع نبيه بري برئاسة المجلس، وال3 الباقيين يلي قالوا معترضين، يعني سعد الحريري ووليد جنبلاط وسمير جعجع. كل واحد منا، انتو ونحن، مسؤول انه هذا البلد ما نتركه يروح الى المهوار، ما يهاجر 500,000 زلمه، ما نصير مثل الصومال، ما نتفتت داخليا. كل واحد منكم مسؤول انه يقر، مش لانه بنحبكم او بتحبونا، مش هذا الموضوع، لانه بالموقع اللي انتم فيه عاجزين تتعاملوا مع الوقائع وتقروا انه هذا النظام السياسي انتهى، ابقاؤه بالقوه جريمه. أن تبدأوا فورا بالتفاوض على تنظيم انتقال سلمي للسلطة، وعم نرضى نحن وياكم يكون لمرحلة انتقالية. خلوا ناس منهم مرتهنين لهذه المواقع يتحملوا انطلاقا من شرعية مدنية للدولة تتعامل مع المجتمع مثل ما هو، يحاولوا برغم هذا الإرث اللعين
يتخطوا مرحلة توزيع الخسائر بشكل هادف للوصول إلى مجتمع مطمئن ما يكونوا الناس منصابين فيه بكرامتهم. تستحق القصة، عم نحكيكم كتير جد. لما بنقول مرحلة انتقالية وتوزيع للخسائر قلنا عادل وهادف. الهادف أهم من العادل. حرصنا على العدالة ما بده شهادة. شفناكم وين كنتوا كل واحد منكم. ماشي، هادف شو يعني؟ يعني بيوصل لشيء ببرر التضحيات. هادف يعني هاو الشباب بدل ما يهاجروا بيعتبروا انه هن ساهموا ببناء مجتمع هو منارة لهالشرق الممزق. لأنه الاقتصاد الحقيقي مش قايم على الودايع والديون. الاقتصاد الحقيقي قايم على الإنتاج، على الإبداع، على الكرامة اللي كل واحد بيرجع بآخر نهاره فخور بما أنجز، مش دبر لحسة وشحادة أو فيزا. فينا نقلع من دون ودايع، فينا نقلع من دون ديون. بده مين يجي ياخد قرارات يفك أسر الديون والارتهانات الداخلية والخارجية، المالية والسياسية والطائفية. بده يجي يبت بعلاقات العمل، بالإيجارات، بالسكن، بكل هذه المسائل بصلاحيات استثنائية، بإرادة راسخة. في شعب بيعتبر انه طلع من أسر الحرب وإرث الحرب والطوائف والارتهانات الإقليمية. في يبني اقتصاد، في يبني مجتمع، مش بس بالزراعة. أنا مزارع، بالفن، بالأدب، بالصناعات المتطورة. هون بتصير أهمية مئات ألوف اللبنانيين، مش بس يلي موجودين هون يلي هاجروا. هون بتصير إلى معنى التضحية والبناء. المشروع البديل بيستاهل، لأنه من دونه التضحية بتكون خسارة وكل واحد مسؤول.